لو كان الشعب ده واعي لوقف وقفة رجل واحد. نحن بنعتقد أنه راح يوعى وراح يقف وقفة رجل واحد وراح يغير، وكل ناس بيحاولوا يكيدوا لهذا الشعب سيكون كيدهم في نحرهم إن شاء الله. ده ما عودنا له الله في حماية حقوق الشعب ده ورعاية مصلحته. زي ما قال السيد رئيس الجلسة، الواحد لو استقرأ تاريخ الحركة الوطنية كلها ما يرى إلا أن يد العناية الإلهية هي الحامية الشعب.